أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. والصلاة والسلام عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه البررة الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، وبلينتيج إسلامه رب سبحانه وتعالى نجان ولن ديبس. ربي كان نجان ولن ديبس، كفيان ولن ديبس، كعافية قوت ولن ديبس، كفراغا ولن ديبس، كإيمانا ولن ديبس. قالت قلتن مان جنان نمي ربي في قالت قلت ربي الروان ربو أكربين جد نمتنا في قالت قلت وان إني اتقالتنا في قلت فسني اتدرا في جد رب سبحانه وتعالى. إخواني، درسي انت كرانيسيتو أرجل قبن كتابين كيجر كانوا والبرسيسو جرو كتاب عمدة الأحكام. كتاب كان والبرسيسو جر. إذن درسي تينا قياد إنجاد دايو كان درسي دبرت سغليسيتو كيساتي وان نجل قمن درسي سن كيسات واي صلاة أكاتا تدولتن سنجل قمني جچو. كتابي دران جل قبا كتاب الرن برن كتاب الطهارة. مان جنان نمني توكو إسلام مسينوف كل لاو قبا يوكان دولتشوف كل لاو قبا إرغا كل لاين بودا صلاة الترائي غما جچو. يغني شهادة قبتين بود يوكان يوني شهادة قبتين ربي الصلاة الترائي غم صلاة سندين قد جل قبني أرى إن شاء الله تعالى. وأن نبرن أوقات النهي وقتي ليوكان يرو صلاة هن أنجم، يرو صلاة هن فرأتم، يرو صلاة هن تاني يرو كم، يرو نمي صلاة دندن وقتي نمي هن صلاة أكشر يا ربي كيست همانيت أكا نبي محمد صلى الله عليه وسلم إسان نبرسي سانيت يرو نمي صلاة دندن يرو كم والبرسي فناجة جور. باب أوقات النهي. بابن أربرن باب أوقات النهي. حضرة الصلاة في أوقات معينة لحكم يعلمها الشارع كالابتعاد عن مشابهة الكفار في وقت عبادتهم. وأوقات النهي ثلاثة، بمعنى أكم ندران جنة دبرسين صلاتي كنيني وان أدان نمباسا أتين إسلامو كافرة توكي وان أدان سباسا جيجو. أتيو مسلم تاتي دولتشو قبت دولون سرد دركم إرقا اندولن أتي مسلما جدام تو جيجو كان وان نتون دبر دبر. إيغا صلاة تيوت نم صلاة تاتي وقتين أتين دولن وقتي لكم كتاب أرموان نعديسو جريوكا وان نهيمو جرو. وأوقات النهي ثلاثة. أوقات النهي وقتي لين دلور روان تنامي إن دولن وقت السدي نهيمو جرا كتابيم. وقت السدي نهيمو جرا كتابي. وقتي لين سدين تنتم مالي في الدولن وقت سدين كان
مالي فرنام دوان وقت سدين كان أجنى مدلة مالي فرنام دوان وان ولي الله لجتو أولا تقرأ وقتين قرأ يكان وقتين جل قبا من صلاة الفجر حتى ترتفع الشمس عن الأرض قيد الرمح تجل قبا هن كيستي أكتوكوت هم يقروا وقت لما تسكيجرا تنامين دولا نجتو وقت لما تي أرم كيجر وقتين قرأ من صلاة الفجر حتى ترتفع الشمس تو وقت توكو عن الأرض قيد الرمح اللي وقت لما يسيتو أكمي وقت لما يسيتو كان وقتين تلمتاتي وقتين توكيني أك حديثين ودوف أديسو جراتوتي يو صلاة فجري دولتاني الرباءن حاجة أدوم باتوتي صلاة دبين انجرو صلاة دبين الدولتو هنجرو إلا يو أسباب سبب صلاة سببات مالي كاكم يو درانم فجري دولتي ركعة لمان تان كدولتاتي يو أمتين مساجد قد كات مساجد دفنان بيتي جماعة كي جرت فجر دولتو جرت فجر تان بيتا ولين دولتي جماعة ولين دولتي إيجا فجر دولتي رباتين بودا مال دولت ركعة تلمان تان دولتايتو كراكون كابيو كانتات تانيني مساجد دبيت فجر دولتي مساجد ولي دياتو يوت مساجد الله كيساني دفتي لفت الليل أدو الليل إمباني أمو مساجد كان دانتي كيسا قبدا سينت سلام مساجد كان سلام وفتحية المسجد كايران سن سينتي ركعة سن دولتشو دان ديتاچو أسباب قبتو الليل تاني يوي سفت يوكان وضوء يوفدتي وضوء كليني ركعة لم تأتين دولتو جرا وضوء كان وضوءتي تلين أسباب سبب وضوء كاناتي في دتي ركعة لم دولتا جچو كل ركون قبو يوسي وقت نحي تنكيسينت وقتين توك تاسكي وقت تم صلاة فجري بودت دلون انجرتو إلا يو دلو أسباب يو كان دلو سبب رفتات مالي حيه كبره كبيرة كاسكي جرو عن الأرض قيد الرمح من بانان حاجة أدون تونيني ديمن يوكان بات كان ديمتا أولباتي مي ديمن سون كيسا اللي تندلت حاجة سينا كدان سا ديمن كان كيسا أولباتوتي تولي وقت لما يسدوجو ديمن نسون وقت يمانتان أدونا كان غاف قرني سيسون كيسا نكام متان الكوكو فلات الليل صلاة نم دوان وني نم دوانيف مال ونم دوانيفي ور أدو كنا تجر ور أدو تن كدته يو أدونا كنا أولباتو رسول ربي صلى الله عليه وسلم قرن شيطانا جدون أولباتن أدونتون غاف شيطانا قدج شيطان قدج بكما غاف سجدون أولبات كنافو يؤتي وقت سنيك أجلت دلتي من تشبه القوم فهو منه تاتجو لأن من تشبه بقوم فهو منهم والريق قستق فكيسي والرمرة هيدا رسول ربي صلى الله عليه وسلم أكسي فواتيني وقت سنين دلتين ججو رسول أوان سو وقت كرا وقت لما فاو الثاني حين تبلغ الشمس نهايتها في الارتفاع حتى تبدأ في الزوال تو وقت لما يسدو تونيني يو أدون لك أبدي كوري متاتا نسينسي لك أبدا كانك أجيلتي سينسي بات سنبانان أدون أمتا ساجا يو سينجيتو أجيلتي غانتي دون تنتي سجال جرتي أجيلين دمني غرانا لين جرتو يرو أدون أجيلتي كوري متاتا سبات سوني يرو سولي صلاتين جرتو إلا صلاة الأسباب مالي صلاة سببا دولتو دنديت روان قبض
ammoo salaatuma ofirraa agartee xiqqoo tokko itti istareefa dhuftee durattu hin jirtu. Salaat shariyaan kalee keettee ka asbaaba ka karaalee qab malee du'aa tolfadha jettee saajjaanee masaajjid seentee hin dulattu jechuudha. Yoo silaaftu tahiyyatul masjid dulattu malee. وقت لما فوقت لهم حتى تبدأ في زوال حق سينجل قبطتي دبينس يو أدون ساجا إكسين أكان الجدي أكان ديكو سين دبت كغان دون تميلي هنك جال أكان ديكو سيتي يرو سنام كامان ساعت تربت ديمو جرسون دهورينو يا غاية چوزن يرون دولتا يرو كم يرو كان مالي يو متن أدو متا قبس يجسون سلاتين جرو يجو إلا صلاة الأسباب ملئ. الثالث من صلاة العصر إلى الغروب يؤثر دلتن صلاة عصر كساك قراني كيو دلتني أقام مخربي قوتي صلاة الأسباب ملئ صلاة الإبين دلتن انجرو يجو سنة دلتان انجرو يو إلا دران نما يو دهور دلتين ربات أتفر كيتي duhur boodatti rakkaa afur yookaan rakkaa lama ka dura taate ka yeroo hunda yoo rakkaa sun ka ofii laazimsiitu yookaan ofii dirqamsiif taate ka rakkaan sun si dabarte yoo asar duratti irraa durachuu dandeetti maal jennaan sun sababa taate jechuudha sababa atiin durattuun taate yookaan lafuma kaatee asar duratti irraa baatee oluma jettee sunnaan durattu asara boodatti salaatiin jiru jechuudha haga maghrib gaanitti. مغربا لو تجيتو أدو غار قبتيتو أدو غار قبا كنتيتو هندولا تيوصل مساجد زينتي مغربية جايتي كأدو اللاليني وفرما يو صلاة تحية المسجد دولا تمالي كأدو اللالينا كانوا ما تندولا تيوچو ما ننام ميبي ورمتا الشيطان عبودو كان شيطان كرسوني والتقاجيل تايچو تناف رسول ربي نودي ربي اللي نودي من الوحي رسول ربي تيمي كرسوني رسول ربي نبرسي سيجو وقتي نمي هندولن كسلاتين سيغو بانجر جيجو حديثة وان كان نؤديس كيو كان حديث صلاتي لي كان نؤديس كرسول ربي دبت كيسا عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال شهد عندي رجال مرضيون وأرضاهم عندي عمر قال عن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن صلاة نهى عن الصلاة بعد الصبح حتى تطلع الشمس وبعد العصر حتى تغرب وما في معناه من الحديث. أرمتي عبد الله بن عباس كانت حديث نوديسو جرا حديث مدام باب أوقات النهي لترجمته عن عبد الله بن عباس حديث نهي جرا قال إسان جرو شهد وني رغب يوكا وني همي شهد رغبان عندي فلتية رجال مرضيون شهد إن أرجمني فليتنا ونرجما رجال مرضيون لرجال تمتوت ترجم لرجال تمتوت ربين جالته كانت ترجم وأرضاهم عندي فلتي يامون ميكمل جالتني عمر نمدان إن اللي وركان كي جرايد عن رسول الله صلى الله عليه وسلم وريكم شوفوا رسول ربي روان كان من نهى عن الصلاة حق رسول ربي ندو دلو بعد الصبح بود الصبح يوكان إربا فجري إرقنا من دولن رسول ربي ندو حتى تطلع الشمس حق دوم باتوت باتو رنسيم باتو الكيس باتو تجو وبعد العصر إربع عصرير يؤسر دولتان الربان بودتي حتى تغرب حق مغربي قوت صلاة بركة صلاة الانجر ورهم من وديسو جرم
waqtiilee hin dulanne nuuf himuu jiran jechuudha. Ka warri kun guutuun itti ragaba warri kun maqaan isaanii dhufuu jiraata. Warra ammaa tana haga salaatii naha an salaatil ba'da subhi haga rasuulli rabbiin ni dhowwee fajrii booda tak salaatii biraan jirre rasuulli rabbiin dhowwee jedhu. Ak salaatii biraan jirre maan rasuulli rabbiin dhowwu. Hayyee sahaabota hedduutu hadiis kana hedduminaan himanii. عبد الله بن عباس قال إسان شهد عندي فلتي والنجر رجال رجرا مرضيون جالتهم توتي ما جنان نم يوني حديث ربي بيك يوني علم ربي قرآن ربي روا بيك نمكن جالتهم يجو نم الليل جالتا ربي الليل جالتا ربي ور نمي جالتين ربي ور وفي نجالته namillee nu jaalatu rabbi nu haa taasisuuti. Maannaa yoo ta'e ilmi xiqqoo tokko qabaatte namisi fedhaa si jaalata. Atillee nam guddaa taate yoo xiqqaa taatellee ganni kan kee 10 gad jiraatellee eeguma ta'e ilmi rabbi beete atiin bakka nam guddaatti argamtee nam guddaa taata jechuudha. Maannaa rabbi si guddise ilmi isaatiin beekumsi isaatiin. وأرضاهم عبد الله بن عباس وانجا وأرضاهم أن نمن أكمل فدو عندي فلاتية عمر كان أكمل فدد وركان جوين في رامو عمر كان كي أكمل فدد عن رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي رحمه نسان نهى رسول ربي دوي عن الصلاة دلور رو بعد الصبح إربا صبح بودا صبح يوكان بودا فجري حق صلاة برانجر رسول ربي دو حتى تطلع الشمس حقدون باتوتي حقدون الباتوتي رسول ربي دو ويجتو وبعد العصر حتى تغرب إربع السرير بودا عصري إيجا عصر دولتي بودا صلاة برانجر ويجو يو قرآن فقراو دنديت مالي عبادة برايو قوت مالي صلاة برانجر إيجا مساجد كي سبات يو بقد ديبتي تحية المسجد دولت مالي صلاة براكة دولت انجرو صلاة الأسباب صلاة كراغو دمتات مالي يوكان صلاة سببا رفت مالي جتو. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا صلاة بعد الصبح حتى ترتفع الشمس ولا صلاة بعد العصر حتى تغيب الشمس. حديث يقول لك كم ريف يجبس أبي سعيد الخدري حديث نوهم جرا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي رنو أديس قال إسانجد لا صلاة صلاة هنجرو بعد بودا صبح بودا صلاة هنجرو حتى هجا ترتفع الباتوتي الشمس أدون. لا صلاة دلون انجرتو حتى بعد إربا الصبح صبح إربسير فجر إربسير دلون انجرتو حتى ترتفع الباتي الشمس أدون حاجة أدون الباتوتي دلون إربا صبح يوكان إرب فجر انجرتو بودا فجر جتو. ولا صلاة صلاة انجرو بعد العصر بودا عصري صلاة انجرو حتى تغيب الشمس حاجة أدون سينتوت مغربي دفوت يجو. ولا صلاة انجرو يوكان دلون انجرتو بعد إربا العصر عصري صلاة بودت عصري ودلت إربا عصري را صلاة دبين انجرو حتى تغيب الشمس أدون سينتوت. قال المصنف وفي الباب مصنف أبان كتابة كتاب قروان جدو عن علي بن أبي طالب وعبد الله بن عمرو بن العاص وأبي هريرة وسمرة بن جندب وسلمة بن الأكوع وزيد بن ثابت ومعاذ بن جبل وكعب بن مرة وأبي أمامة الباهلي وعمر بن عباسة السلمي وعائشة رضي الله عنها
والسنابهي رضوان الله عليهم وركن شفيو ولم يسمع من النبي صلى الله عليه وسلم وركن شفتنو أكسر رسول ربي رتاقهاني أكسر رسول ربي رحيماني يجو وركن قوتون كان مكاساني قد هم كن شفتنو حديث كان فلا فلاتي أكنماني حديث كان هماني يوكس حديث ما فايديري حاجة يجي الصبح دولتاني صلاتي بودة تنجر صلاة أسباب يوتات ملي صلاة كرا أتقولت إر لازم تفي صلاة أكتحية المسجد أكا وضوء يو وضعت يو كان ويسفت الربات صلاة ديمت سنة وضوء دولتفا كرا دولتفا يوتات ملي صلاة أتن دعاية الفردت ركع لم تدولتو كاتني أكنا ette shukri rabbi fidee bisatte du'a rakkaan lam kaaddulatu armin jirtuu jechu mafhum حديثين وقلا يجو باب قضاء الفوائت وترتيبها باب قضاء الفوائت وترتيبها وأنا مهدون سؤال لم قافته يو أما صلاتي ظهري سيدابري السري سيقدك يو كان السري سيدف كاد ظهري صلاتين السرام باتي ظهر دولت دولتامو السرم كان دولتي ظهر إربير دولتا سؤال جدو فاجر سؤال كان قباو مت حديثي كن سيدي بسايتو أكد سجاكس عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه جاء يوم الخندق بعدما غربت الشمس فجعل يسب كفار قريش وقال يا رسول الله ما كدت أصلي العصر حتى كادت الشمس تغرب فقال النبي صلى الله عليه وسلم والله ما صليتها قال فقمنا إلى بطحان فتوضأ للصلاة وتوضأنا لها فصلى العصر بعدما غربت الشمس ثم صلى بعدها المغرب حديثكم ما نهما عن جابر بن عبد الله تديس نهم وجرا عن جابر بن عبد الله عن عمر بن الخطاب الرحمة ومن عمر بن الخطاب نمكن الرحمة جابر جاء مروان جاء عنده فيه يوم الخندق ويا خندق ويا بول قطنسان عنده فيه بعدما غربت الشمس إيجي أدون ديت وسندف فجعل انتوجه يسب كفار قريش حال لسان كفار قريش الربس وقال يا رسول الله يا رسول ربي يا رسول ربي يام صلى الله عليه وسلم ما كدت أن أصلي العصر السرك دولة ديان حتى كادت الشمس قدون ديتوت كادت الشمس تغرب حقدون السين ديا توتي أنا سرايون دولة إيقوم أدون كان يوف دياتي أسر دولة ديبتا إلى رسول ربي تم فقال النبي صلى الله عليه وسلم رسول ربي لين إنهمي ما أنجد رسول ربي والله ما صليتها سنر قوما يوج كاكو أدون ديوغي ناندولت سنر قوما أنبتان دولا نيو رسول ربي صلى الله عليه وسلم قال دوبين جده قال إنجد فقمنا أولابا إلى بطحان فتوضأ للصلاة قرب طحانة كانوا الآن ديد كيس فتوضأ إويسفة للصلاة دلو ويسفة رسول ربي وتوضأنا لها نلين دلوتان ويسفا فصلى العصر السردلن بعد إيجي ما غربت الشمس إيجي أدون ديتي ثم يجي صلى إندلن بعدها يربي سيد المغرب مغرب دلن يو كسي مان رفاي دي فنرمت يو صلاتي أسرس دبري مغربي سيجي
درتي أسر درت دلت إيجي أسر درت دلتي بعد سن مغرب دلتايتو بعد سن مغرب دلتايتو فهمنا يا فهمنا رمضان رسول ربي أمان درانس فقمنا إلى بطحان فتوضأ للصلاة والآباني دلوي سدد رسول ربي وتوضأنا لها دلين دلوي سفند فصلى العصر بعد ما غربت الشمس إيجي أدون ديدي أسر دلند ثم يجي صلى أرتم تتينم مالي وكان دلند بعدها المغرب بعدها المغرب بعد أسر الرح مغرب دلند إيجي أسر دلند ربا ما دلند مغرب دلند رسول ربي صلى الله عليه وسلم دوب قويا خندق إسوني قويا رسول ربي أباريت وركان ملأ الله قبورهم وأجوافهم نارا رسول ربي قرأ إساني تيفي قبري لإساني اللي إبدها قوتوت لأن لسبب من وورين ترسي سيف ما لنان قويا سوني قويا صلاة الخوف بوسانيمتي يا ربي وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك يا ربي آية قد بوزين يا ربي آية قد بوزين يا سنغنا أفريستو راني أمو آية سنغ وغن شانيسيتو جراكي قبوتة أمو يا رمان تانا خاندق يقولني غن أفريستو فكيسران تلعل موت قيان سن قيان سين بكمتوني قيان سن صلاة الخوف قديمبون أك صلاة الخوف الدولة كان ميتو قطق دابدا وريكانا تلالي أك سين دولتني صلاة الخوف إن شاء الله أك دولة يرب والبرسيسو تنايتو صلاة الخوف أك دولتني قيان سن قديمبون أمو تنافو نمو أك صلاة دولة تنبيغو كافر اللي نمبر جانم هادو فيرا كافر قريش كلني أق وري بولتان قطو وري قدي بولتان قطو وري قدي لين كافر رايجا نفاسن ونجرو أكاسيف دو دلوتان دي قوة لفسيسانه وكان ترسيساني أكسونين أدو نمت ديته رسول ربي كافر قريش كان أباري أكاسيني دولتاني يجو باب فضل صلاة الجماعة ووجوبها باب فضل صلاة الجماعة ووجوبها صلاة جماعة ثم أنها تشرع في كثير من عباداتها الاجتماعات التي هي عبارة عن مؤتمرات إسلامية يجتمع فيها المسلمون ليتواصلوا ويتعارفوا ويتشاوروا في أمورهم فلان ما تنمي جماعة والتردفت دولتي وذل سلامني والبرتني أما اللي وان إسلام من قبض اللي ولين آساني ولين شورياني شورا ولين تااني جماعة سنجو أقر تايو دوب صلاة جماعة دولتو في صلاة قفا دولتو كم تير خيرك أبا تولي لا يجو حديثي دفل لي وام كان رانو ججبيس صلاة قفا دولتو تي قفم تنتي دولتي قفم تنتي عبادة ستي ما نرقت أمو جماعة ولين دولتي جماعة سو ولي يو دولتي ما نرقتا كان يجو ونو حديثي ردبت عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال صلاة الجماعة أفضل من صلاة الفذ ب27 درجة صلاة الجماعة صلاة الجماعة دلت مساجد ديمتي نمشان دلتمو قرآن دلتمو يقول لما أزدبرت جماعة دلت أفضل أكمل دنسا أفضل أكمل إرقدو من صلاة الفذ صلاة أتقفى دلتر أقامين إرقدو ب27 درجة درجات الدم ترباتين نم تقدلة إرقدو نم قفى الجدلة
درجة الدم ترباتين إرقدو يجو درجة الدم ترباتين مان إرقدو أقرتا حق صحابة كيسار ماندور نميتوك صلاتي دبر جماعان دبر قد رفي حديث كان تقايا ميدي ب27 درجة جنة درجة الدم ترباتيني نمي قفا دولتي ور جماعان دولتي درجة الدم ترباتين چالين جنة قد رفي مساجي كي دابتي واني تاي حق إني يوسي أسر دبرسوني مرو الدم تربات دي دولتي إذا كان دولتو جرو دو رسول ربي صلى الله عليه وسلم مان جناني ددامي تربان چالتين جنة ددامي تربان تان دقب سيفت دافي مرو ددامي تربان دولتو جري جماعنا دبري مرو دبال ليو دولتي ورسولين دقب درانين مداتين مرو دبال في ديبي دولت يو جماعان دولت يلا رقت مرو شوفا توك توكون سيديمتي ورسونا مو بضعفين تاتيجو يو كاسي تأتين جماعان دولت ترجرايتو صلاة الجماعة رسول ربي أكمل فارسي أكمل إردوباتي حقنا من صلاة جماعان دولتو عبد الله بن عمر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال صلاة الجماعة صلاة جماعان أتدلتو أفضل إردنسا من صلاة الفذ صلاة تقفى دولت إردنسا يوكان إرجركي قب حاجة من إردنسا ب27 درجة ددامي تربان چالتيجو يو تقفى دولت وري كان ددامي تربان سيچال وري جماعان دولت كان عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الرجل في الجماعة تضعف على صلاته في بيته وفي سوقه 25 ضعفا وذلك أنه إذا توضأ فأحسن الوضوء ثم خرج إلى المسجد لا يخرجه إلا الصلاة لم يخط خطوة إلا رفعت له درجة وحط عنه بها خطيئة فإذا صلى لم تزل الملائكة تصلي عليه ما دام في مصلاه اللهم صل عليه اللهم اغفر له اللهم ارحمه ولا يزال في صلاة من انتظر الصلاة متفق عليه ولفظ البخاري حديث كان من وحيم جرو أبي هريرة رنين أبا كتور نما رنين سن كمال كتور جانا ثارمان دور دوبا قال إسانجل قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي تكن جديد أبو هريرة كن صلاة الرجل صلاة نميتة في الجماعة جماعة كيست إني صلاة تضعف عند دجاسني على صلاته صلاة سقبات دجاسن في بيته تإني من سكيست دلتو وفي سوقه تإني دكا سكيست دلتو 25 ضعفا ددم الشنين نرد دجافهم تيجو بمعنى نمي صلاة جماعة دولت كما ساجي كيسات دولتو ورّي أمو دكان ورّا كيسات دولتو كاكم سن من إساني كيسات دولتو 25 ضعفا ورّا جماعة دولت كانتي ددتشا ددم شنيتي ورسن تعالى يجو أتيوما كيسات دولتي قفم تنتي دولتي بس أجر كي تنتي تكاتي warkan dhaqqabdu jechuudha. Maaliif warri jamaa kun caali? Warri jamaan dulatu kun maaliif caali? Wadhaalika lisababi yookaan wadhaalika sunini annahu shaani idhaa tawadda'a warri kun iweesseffat فأحسن الوضوء
أكمسو ويستان مداس ثم يجسون خرج إنبي إلى المسجد غير مساجد يعني لا يخرجه والنور كان باسا جرت إلا الصلاة دلو مالي وركنا والني باساتون جرت دلو مالي والركن دلو ما فتي منبات دلو ما فتي من كيسبات مالي نمتوكوتي أوريكي يركاكا مساجد ترقو ديمان انجرتو نمتوكوتي أكنا تنافي دي كودو كويك نمسو ولين درجو فران انجرتو يوكا مساجد كان تهاريسا مساجد كان أرقو فران انجرتو واني وري مساجد سياوف إلا الصلاة دلوم مالي وان دبينين سبب سني في وريكم ور مساجد ربي جيا كونيني ور مندرت كان عليتو دوب رسول ربي كان لم يخطو ورهن بقفت خطوة بقفت توكين بقفت إلا رفعت له درجة بقفت وري أكم بقفت مساجد الديمسوني درجان الفلاني في رسول ربي صلى الله عليه وسلم درجة قرب الفلاني وحط أكمسون الرحكا عنه بها بقفت يوكان لفرابت إني لفرابت سوني تام بقفتا البقفتو ما ينتجن درجان الفورانيف أمو لفرابتا إني لفرابتو جبون الرجسن خطيئته جبون الرجسن جتو فإذا صلى يو إني دلتي مساجد سينما نم كان رب جلنبال يا جلال يوندي بني فإذا صلى يو إني دلتي لم تزل الملائكة ملائكة نم كان بريويات برتتيت تصلي عليه ما دام في مصلى حق النفل الندلتان تاو ملائكة برتتيت رب كراتيف اللهم صل عليه ربي نم كان صلي عليه نم كان إبس رب نم كان نلين إبفنا إبتان نرفودي إسالة اللين إبس اللهم اغفر له رب نم كان تبو سلاك كسيف نم مساجك تايدولت كان رب تبو سلاك كسيف اللهم ارحمه يا رب نم كان نهيف وان الناس كده تشوف نهيف توتشيف يو إني أوريسي كده نهيف توتشيف غوتيف يو إني علمي سكرة نهيف غوتيف يو إني الماس كده نهيف غوتيف أكنت ملاك نم كان رب كده تيفرن ولا يزال الرجل ديبيني في صلاة دي سكي سران ديبي وكان الرجل زولو من تذر الصلاة حقني صلاة إبتا إيغتوت مغرب مساجد الدولت تيتيغت صلاة إشاي إيغتو ملايكة تالين الرجل تيتو حق سيرب سيكرت يواتين آسا نيا يوكاني وان دنيا في كيسن كاين ولا يزال في صلاة من انتظر الصلاة ملائكة تندوب الرنديبت حق الني صلاة سنكيجر حق الني صلاة سنكي تاي نمكن مخربة في إشاي جدو تاي صلاة إيغتو ملائكة نرجون ديبت رب كراتيف دوبيو كسيمان نرفدر حديث الرمان فايديفن تقراتي حقا namichiyo inni salaat suuqii keessatti dulate yookaan man isaa dulate hajjarki guddoo inni hin qabne kayyoo ammoo inni masaajida dulate hajjarki 25 inni qabu ka 25 taalleen dadachaasaniif hagi isiitu hin beekan jechuu bi'ashri amsaalihaa akka rabbiin jedhe maan ennaan nami masaajid deem kunini weeseffatee من ساتي باي فلا غسي ديمي مسافة إرتو سين تا ديمي يو سين كراغا بابا تا ديمي أكسوني نيس غدوف مساجد ربي غدوف إساوان دبين ديمين كوانوما ني ديمي في صلاة تناف دوبا نمي منات دولتي في كمساجد دولتا جركي نسا أغا جيتو يوات مساجد الدولتلي إبا كارچو بونو سرابوت سي مساجد ديم تأمل ويسين دسان ويسات مساجد ويسفتومي دي تأتيني من كان كيتي ويسفتي لالم تو غدوفت
wudu'a man kan keetii fudhattee laalum masaajid rabbii kan deemtu sun siidansa malee siin weessi hin qabne kaajjarki tokko karaa kana cubbuu tokko sirraan buusine masaajidaan baatee weessifat am weessifatee masaajid seentu buqqifachaa lama sadiifaa buqqifat tunan faayidaa siin qabda jechuudha haga mana weessifattee weessi mana taanii masaajid gad dhuftu ka buqqifachaa tanteetillee keessa dhugattee akkasiin cubbuun sirra buutu ka ol fudhachaa ol fudhattullee keessi dhugattee cubbuun teetillee sirra buutee aksun darajaan tanteetillee ol sii fuudhamtu akkas mal'aadha jechuudha. Taani yoo inni masaajida duratti wanni nu irraa faayideeffannu akka malaayikaan si eebbiftu eebbi malaayikaa argatte malaayikaan teettee si eebbiftee malaayikaan teettee waan agarsiis si eebbiftee rabbi si kadhatte yoo ati rabbi kadhattu si yurteettee aamiin jettee agarta tun cufa nama masaajida duratti argataa jechuudha. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أثقل الصلوات على المنافقين صلاة العشاء وصلاة الفجر ولو يعلمون ما فيهما لآتوهما ولو هبوا ولقد هممت أن آمر بالصلاة فتقام ثم آمر رجلا فيصلي بالناس ثم انطلق في رجال معهم حزم من حطب إلى قوم لا يشهدون الصلاة فأحرق عليهم بيوتهم بالنار الله أكبر. حديث كلهم فائدة دوغف كيسا قب أكم سن صلاة دي تمت نمج جباتا صلاة دي تمتي منافقة جباتا ويبس. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أثقل صلوات صلاتين ججبدون على المنافقين منافق قبا صلاتين ججبدون صلاة العشاء وصلاة الفجر صلاة عشاء تيفي صلاة فجر صلاتين ججبدون صلاة عشاء تيف صلاة فجري ولو يعلمون ما فيهما لآتوهما ولو هبوا وسلا وري منافقكم بيك ولو يعلمون وسلا سام بيكا ما فيهما في العشاء والفجر وان فجري في عشاء كجرا وسلا وريكم بيك لآتوهما وريكم سلا قدفت صلاة ريتها قدفت ولو هبوا yoo sila munaafiqichi sun inni miidhallee hin qabne harkallee hin qabne sorrooqatee masaajid sun dhufee akka suniin dulutan dulataa yoo sila waan dulutan kee jira beeki. yoo sila waan dulutan kee jira beeki maan walaw habwan sorrooqatee akka sunuun dulutan dhufaa رسول ربي صلى الله عليه وسلم ولقد هممت أن آمر بالصلاة ولقد هممت وانا ياد أن آمر بالصلاة حاجة صلاة أمر فتقام إقامتي الله أكبر الله أكبر قد قامت الصلاة نمت بيك وجدا إقامة نمان جديد ثم يجوز آمر رجلا يجوز إيرال بأمر اتباسد يكان أجاجد فيصلي بالناس يربي لك سين نمدلتشيف أمر اتباسد نمدلتشيف سدين ثم يجسون أنطلق دوبا غنديبيت يوكانا غنديمو في رجال يربي فرده معهم يرسو ولي ونتاي حزم أوتي أماتان أوتي من حطب قراني قرآن أماتان هيدان سكابا هيدان دوبا كسي دودر كيتان كان تاكنا هن وروهم بيبون يوكا باتي ياون تاكنا دير قرآن كنا هن قبدون ديمت إلى قوم لا يشهدون صلاة غوسا يوكا بيا مساجد رفيني قرآن كان فردك يبايد فأحرق عليهم بيوتهم بالنار من إساني لأكسون إبدان قبت من إسين كيجرت أكفر دي الديسانين إجوليف وولي مسون كيجرا ماليسلا ورد إيراك مساجد رفني أني بديتك أبيسلا قبايد يو أكاسي
haqi isiin jajjabduu mana qofaa dulachiiti yookaan mana dulachiitiin war dhiira gubbaa taqi isiin jajjabduu yoo silaaftuu irriibisiin dabrefa cuduri sun qabaatti malee yookaan yoo dhib fayyaa dhabdefa cuduri qabaatti malee nami dhiiraa ginni masaajida dulatu amri ittiin baafne jechuudha. Amriin nam dhiiraa baasan tam aginni mana dulatu amri ittiin baafne amri itti baasan tanni deemee masaajida dulatu suni jechuudha. أثقل صلوات على المنافقين صلاة لين ججبدون منافق با ججبات صلاة العشاء وصلاة الفجر صلاة عشاء في صلاة فجر صلاة ججباني ور منافقة ججبات صلاة لين تلماني أكمل ور كان ججبات ور منافقة صلاة كلمان تكمل تججبات ولو يعلمون ما فيهما لآتوهما يوسلا ورّو كلمان بيك ورّو صلاة لمان بيك وان إسيكي جرى بيك لآتوهما ورّو قدف ولو هبوان أدو الدون سرون قتن اللي ورّو قدف رسول ربي صلى الله عليه وسلم ولقد هممت دوان أياد وان أياد كأن فكرت كيوكان أنفده أن أمرها عن أمر يوكان عن أجاجي أمر مباس تيادت بالصلاة فتقام صلاة تنك إقامة إيه صلاة أمر مباس كيادت ثم يقول أن أمرها عن أجاجي أما اللي رجلا يردبي فيصلي بالناس أجي نم درتشيف نمتوك يامي أبو كون نم درتشيف عن أجاجو سنة مباس أمر ثم يجوز أن طلق دوب لكيبا في رجال دير ولين دير تبي فرد تدير تلم معهم يسي ولين جرت حزم أوتين يكان أوتين من حطب قراني قرد دير تام فرد دم اللي كيسا كانت إلى قوم قرقبية قرقوسا قصوا لا يشهدون صلاة نرقمين أكديمت فأحرق عليهم بيوتهم بالنار من ساندوا بكسنيني أنا اتقبوا أكس فدايت رسول ربي صلى الله عليه وسلم من إساني أنا اتقوب أكس فدايت من الناني نم إيراج إني مساجد دفت دولة الرفيران يوت مساجد دفتين دولتيني تبوك قردو إتو كسلافات عدري دي بين كم أكسوني حديث الرفام تاني دلون نمتيو دلون الشائيتي في دلون صبح يوكان فجري تججبدو نمسونا جني منافقة أكسونين بيت إيقوم نمت كان يو دلون فجري تيف تامان تانا أسرة تنسيني ما الشائي تنسيني تججبات نمسو منافق إتي بيكو دان دي تايتو ربنا ولا في سودي باب حضور النساء المسجد كل وان ردبتو حقنا دين سين مساجد سين دفتو حضوري أرقميتي سين أرقم النساء ولين المسجد مساجد عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا استأذنت يو يسير رخصة سكرت يو يسير أيام سقافت أحدكم كيسان توكو سين أيام قافت امرأته نيتي نساء يوكان جارتين إسا يمسي قافت إلى المسجد قر مساجد وسين يمسي قافت فلا يمنعها إران روينا مساجد سن ديمتي دولتوتي إران روينا رسول ربي صلى الله عليه وسلم قال دو وانجد فقال بلال بن عبد الله كان وانجد والله رب سيكا قد لنمنعهن إران دوار أكم إران دوار ولين تيونو مساجد كنا لا إسين رخصة نقرأته أيام نقافته نام مساجد قال كيفني بوريل وان سيجتو مساجد يعني تي يو أتي مساجد سي ياد سيدا غير دبيجل دبرت ترابته ولين تو قياني قبدي أكسيفو رد وراي بلال بن عبد الله قال وانجد عبد الله ابن عمر رباني سا وانجد فأقبل عليه عبد الله فول قديفة فسبه متسكان الربس أخاكو سكان فسبه سبا سيئا الرب حما قربكان الربس ما سمعته سبه مثله قط الرب إننا قربسكان الربس تكيو الرب كانوا تكين دقيني وقال وانجد
أخبرك عن رسول الله صلى الله عليه وسلم الرسول ربي تكنسي جدي لي ست موجرة وتقول والله لنمنعهن عن جدة والله إن دورنا عن جدة بقولي رسول ربي اللي مساجد رنوينا يدي أمري يوسين رخصة سنكرت أيام فدي أيام يوسين سنقافت مساجد ربي ديم يوسين سننجته رنوينا نونجدا أتلي رنويته دبي رسول ربي فول كير دفتة دي نام كان قربت هذا الربس وفي لفظ لمسلم لفظ لبيك وانجرا لا تمنعوا إن رنوينا إما الله قربوت ربي مساجد الله من ربي رنوينا قربوت ربي ولتن بانان ilmahan ta dubra bana yo sin masajid dagete mesi dira masajid kan demete lolin jedhan masajid kan demte hagaggaltuti aksun irra fedan male yo ta dorte da samit mane nani hagi sin masajid kan demte dulate sirrab qarati sille irra fedan amma sin jal murtagar dibida barte suni sif rabbi sit أتروسات كني تيف يوكان أيامات كني تيف أيام يسيم مساجد عندهم تدلت ملء أيام إبيمت يوم موسيجى المرتكر إبيت سات أغرتي وجسنا توا يوكاني هجير ركابة جندت عن عبد الله بن عمر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا استأذنت يوسين عبد الله بن عمر تديس ردبة جوجر عن النبي صلى الله عليه وسلم رسول ربي الرحيم قال واند إذا استأذنت يوسين رخصة سكرت يوسين أيام سقافت أحدكم كيسان توك امرأته نيتين يسوسين أيام قافت إلى المسجد غير مساجدها فلا يمنعها إران رقونا مساجد سندمتو قال إنجل فقال بلال وانجل بن عبد الله يكونني والله لنمنعهن إران ور وتين تي مساجد ندمت ردو إنتالتي تدبر مساجد ندمت ردو إن دوبا قال وانجي فأقبل عليه عبد الله قربها فولي ديفت قربها كان جركان فسبه سبا سيئا إن الرب حما قربها كان الربس ما سمعته سبه مثله قتل الرب إني قربها كان الربس أن تكيهن لقيني وقال وانجي أخبرك عن رسول الله أنني رسول ربي وان إني دبت ستي موجرد وتقولت منجد والله لنمنعهن نانجتها والله ربي سيها قد إن دور نانجتا حاجة قربان كونني أبان بلالين كونني قربان عبد الله اللي نمديس درا دبا تشوجر حاجة قربان أبان كون قرب أبان عبد الله كون قربان سهنا دلني إني أجمع سوي كا إراك كاتيران إيغوماتي أديس رسول ربي كان ستيم ديت كان دبا ديت آرسيته كان دبي أديس ربي رسول ربي فول كيد دفته أتيلم كي سيرون دبّا دالين دبّين تسيرت حرام ده أبان سكاني غربا سكاني ركعتي واني من حاجة غربا الماف أبان تقولين دبّتين أبان سكاني جابته أكاس هندوي الله أكبر ديرتي أكاس إيمان كبت نومر يو نمي حديث رسول ربي فولك دفدنتي تندر غربا إلمان تيو سيوان فيتا دنتي تندر أكان ilm kan kelakise abbeyo ni hadis rasul rabbi ni fulke duf kan ni islamatu yo dubbachu diddelle dibin qabtu maana nani me ujir raqabate chumana na waan dandeetu sun ilman kayni jeeftat dandeetu siyu da sanin ilman kaydille waan kan akam tunjen fa akasifu duba gatini أتوار رفورته نم كلمة ربي ديدي أو كان كلمة رسول ربي ديدي أتوار رفورته نم سنا أجت أجير ركبته يوسلا فلولا عملا أجت لولتون يو الرب عملا أجت الربسيت يو أنكت عملا أجت أنكت أكسي ما نكسر رفيرا نيجو وفي مسلم لفظ بيجي وانجر لا تمنع إيماء الله قربوت الربي هن لوجينا مساجد الله مساجد ربنا لوجينا باب سنن الراتب وتأكيد ركعتا سنة الفجر وفضلها باب يمن سنو سنة الراتبة سنة دلوج الجرت يواتن صبحي دلتي سنة دلت جملت يواتن ظهور دلت سنة مجر يواتن سر دلت سنة مجر يواتن عشاء دلت سنة مجرا تنا
إرابرا حديث قديم كان للصلوات المكتوبة السنن راتبة صلاة دلي واجبة دلون واجبة كمو سنة راتبة قبل سنة راتبة قبل صحة فيها السنة المطهرة حثا وفعلا وتقريرا من الشارع ولها فوائد عظيمة سنة كمو كيس فوائد يوكان فايدة لغردو كيجر وأواعد جسيمة من زيادة الحسنات ورفعة الدرجات وتكفير سيئات وترقيع خلل الفرائض وجبرت نقصها سنة كيس درجان والسيفولان يوبر دلوثان تدكو دكو فلاسين قلو باتسيك أجلجت تنافي سنة صلاتي كمو سنة جلجر صلاة صبحي دولت سنة لم دولت تدن ظهر دولت سنة أفر دولت يو سنة لم دولت إربال سنة لم دولت أسري سنة انقب مغرب وسين جيت دولت ربات سنة لم دولت عشاء سنة لم دولت أقرتا أكنان ديم تدبين سنة تندوبا إيمان اللي سيجا بيسيتي إيمانك أنت سيلا سيجا بيسيتي عبادة اللي سيجا بيسيتي تنافذ سنة راتبة جرت عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال صليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم عبد الله بن عمر قال سانجد صليت اندلت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي ولي اندلت ركعتين قبل الظهر ظهورا أكن ظهور آدمناني ظهور دلتي ركع لم رسول ربي دلناني اللين لمجت دلت وركعتين بعدها أما اللي ظهور دلتي سكي سبانا ركع لم دلت رسول ربي اللي ركعتان لمان دلت وركعتين بعد الجمعة جمعة اللي دلتي سكي سبانا رسول ربي ركع لم دلت اللي ركع لمان تان دلت وركعتين بعد المغرب مغرب اللي دلتي سبانا ركع لم دلت رسول ربي اللي انتهى لمان دلت وركعتين بعد العشاء الشاي اللي دلتي سبانا ركع لم دلت رسول ربي اللي ركعتان لمان الشاي بودا دلت وفي لفظ بك فأما المغرب والعشاء والفجر والجمعة ففي بيتي لفظ بك وانجرا سنة مغرباتيف سنة عشاء سنة فجريتيف تجمعة رسول ربي من كيسة دلتلن يا عبد الله بن عمر كن رسول صلى الله عليه وسلم بيو إني مغرب دلتشيسي ربو إمبا منا يترعبته من إسا كيسة ركع لم دلت عشاء لو جو دلتشيسي كيسة بو إمبا من دقي ركع لم دلت فجري لو جو دلتشيسي كيسة بو فجري لو دلتي ركعتا لمان تلمان دلتاني إسا دلت فلان دلت من كيس دلته وجه قدو في إقامة يده شو إقامة كان دلتشيس جمعة اللي وجه ركعة دلتشيس جمعة دلتاني ركعة لمان جمعة تان دلتشيس كيسة بو ولا ديمه ركعتها لمان دلت لا تجعلوا بيوتكم قبورا من كيسان قبرين توجنا صلاة كيسة صلاة يو صلاة واجب مساجد دلته صلاة سنة من كيسة صلاة من كان كيكانا قبري رب أك قبري ننتام بربي لزومسيت وفي لفظ للبخاري هي وانجر عن ابن عمر رضي الله عنه قال حدثتني حفصة بن عمر حفصة في عبد الله يكون أبوليان أبوليتي تام أبوليتي سويم عن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي سجدتين خفيفتين بعد ما يطلع الفجر وكانت ساعة لا أدخل على النبي صلى الله عليه وسلم فيها عبد الله بن عمر كوانجر حفصة نتمر أبوليتين تين أن النبي صلى الله عليه وسلم عن النبي رسول ربي رنا تمتن كان رسول ربي يته حفصة جارت رسوله يوكسي عبد الله صد رسوله كان يته يصلي كدلتي سجدتين ركع لم خفيفتين سسبلو بعد ما يطلع الفجر بعد ما الفجر دلته وكانت فجر دلتان دلته رسول ربي من كذا دلته حفصة نتمتن وكانت وقتي يتسليتات ساعة وقت يكان يرو لا أدخل على النبي صلى الله عليه وسلم فيها كرسول رسول ربي نسين
sodda isaatillee beeka soddaallee waqtii inni kan keessee jira ijoolleen tateetillee waqtii isiin rumat kee jirti isiin si gadi seenne jira akka shari'a islaamaatti yaa ayyuhal ladiina aamanuu ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم 3 مرات أقرب بينجل وقت السدي 3 عورات لكم ربين وقت سدين قلالتي سنة وقت مثلا دهورا سندور دولتين رباتا من كيس الروم كيس النمي سنت السنين وقت سن وقت سدين تاني تانو جا فجرين دورا فجرين دورا نمي سينون دندو وجا اتفجر دولتين ربات اللي حاجة لفتي بريت الروم هنك نمي سينون دندو التلمان تيتلين تالين بعد الشاي دولتين روم هنك نمي سينون دما نا وقتياتين كبني فتي ويا كيس باتي كلها جيفتو وقتين تو وقت دوبا سدين ربيام 3 عورات لكم قل 3 عورات لكم قل لتيسن سدين قل نما سدين تم وقت فجر طلوع الفجر ثم فجرين ثلاث وقت أمانتنا ظهورة أتم كبنيفت ويا كيسباتيرو ما كيسنتي ديكو كبنيفت تا وقت الشاي تنامدرته كيسباو أكسون يجو درس دين دارا سمات ورا حق درس دي وليد دجانوتي نوردوفا سبسكرايب اللي نوغودا إن شاء الله تعالى ولين جرا جزاكم الله خيرا ربي بجتة سنجادة إذن اللي نجالة دعاي نوغودا إن شاء الله بارك الله فيكم وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.